السلام عليكم خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير ويلاقيكم la vidéo تاعي وانتم كامل بصحة جيدة. اول حاجة نشكر الناس اللي سالت عليا كي شافتني طولت وغبت، نقول لكم ميرسي بزاف على تساؤلكم، ميرسي على دعمكم، على حبكم، على وفائكم، على دعائكم، على تقديركم، على كل حاجة. نشكركم من قلب لقلب، وان شاء الله ربي يجازيكم وربي يحفظكم وربي يحميكم ويجبر خواطركم. البنات كما راكم تشوفوا انا مع احوال الشتاء والبرد ويعني حالات ما شاء الله، والبلاد راهي تعيش موجة من الفرحة كبيرة بزاف، الحمد لله عليها. سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم، سبحان الله. اوه ماما يتشوفي السما، يا عمري يا عمري. يعني شكون منا اللي ما فرحش بنزول البرد والشتاء والثلج؟ شكون منا اللي ما يعني روحه ما تغسلتش كي ينزل المطر؟ الحمد لله على هاد الايام اللي رانا نعيشوها، وربي قدرنا انه نعيشوا هاد الفرحة بعد الحرمان، الحمد لله. يعني الفرحة كي تجي بعد الحرمان وبعد الصبر فرحة لا توصف. الحمد لله والشكر لله، وإن شاء الله ربي يرزقنا بخيراته في الأيام القادمة. طامعين ديما في رزق ربي سبحانه، طامعين ديما في حلم ورحمة ربي سبحانه. حبيت نشارك معكم هذا يعني الفيديو قصير بحكم اني طولت عندي مدة ما حكيتش معاكم، توحشتكم، توحشت نطلع عليكم بالروتينات، donc شاركتكم هكا روتين تاع نهار اللي طاح فيه البرد والعشاء اللي درتو. vraiment كان البرد واش نقول لكم، mais malgré البرد بصح فرحانين فرحة لا توصف. درت البنات كما راكم تشوفوا الطاجين تاع البسباس، كنت déjà شاركته معكم في وصفة وحدها، والحمد لله لقات اقبال ولقات يعني اعجاب منكم، ونشكركم على التعاليق تاعكم في هذيك الوصفة. نخلي لكم يعني الرابط تاع الوصفة لتحت في صندوق الوصف ولا في التعليق المثبت اللي حبت تشوفها بالتفصيل وتجربها، وعلاش لا لا. وزيد ننصحكم حاجة البنات، يعني اللي حبت تشري هذا الطاجين راه يتباع في بلاد القبايل، يعني ب qualité شابه. حنا la dernière fois سقسيتوني منين شريناه من تيزي وزو، qualité تاعو شابه، وشراتو هذاك الوقت ماما 110,000 voilà، من منطقة تيزي وزو، parce que qualité تاعو ما شاء الله. يعني شرات بزاف اواني تاع الفخار، القدرة، هذاك يعني كنت شاركت déjà معاكم، يعني طيبت فيهم وشفتوا باللي طيابهم بزاف شباب. و bien sûr هنايا درت ثاني شيفلور، وانا نموت على شيفلور، عندي زوج خضروات نحبهم وناكلهم و quantité كبيرة، chou-fleur وال betterave. تحطيه لي قدامي نقول لك هذاك هو الحاجة اللي نحبها، خاصة بهذه الطريقة. درتو يعني في وصفه ثاني شوفلور على شكل سفيريه، لكن ما قدرنيش ربي باش ن partager معكم الوصفة، لكن في الايام القادمة ان شاء الله نعاودو ونديرو. خرج بزاف بنين، يعني ما ياكلش بزاف البيض بهذيك الطريقة، وسهل التحضير. هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم. نبلغ سلامي للناس اللي تحبني وتحترمني، حتى انا نحبكم ونحترمكم. ربي يلاقينا في ساعة الخير. سلام.